Coucou les filles, j'espère تكونوا bien, تكونوا ملاح, تكونوا غاية نتوما و la petite famille تاعكم وتكونوا en bonne santé. بغيت نبارطاجي معاكم une vidéo. Cette vidéo, c'est concernant l'anniversaire تاع ال mariage تاعنا. درنا 4 ans de mariage و on a fêté هاد les 4 ans de mariage. رحنا l'hôtel Vantam خالد جا في الياسمين. D'ailleurs رانا في الياسمين. راجلي دارها لي surprise, ما كانش على بالي حتى زعما le jour même. قال لي وجدي روحك، رانا رايحين نروحو نفوتو ال week-end في l'hôtel. ما قاليش اسم تاع l'hôtel، قلت لك شوفي عارفه وين l'hôtel وين. فرحني parce que انا كنت دايرة programme ندير له dîner romantique ونفرحو puisque ما راناش نخرجو. Mais مين قال لي نديك l'hôtel فرحت. Même كيما نقولوا حنايا اي حاجه, un cadeau, le geste le plus important, c'est que بنادم يخمم فيك, alors le mari, c'est encore mieux. بغيت نبارطاجي معكم la vidéo، ان شاء الله تعجبكم. هنا les filles دخلنا la chambre. La chambre, elle est bien propre, نقيه، عجبتني. Même la salle de bain عجبتني. كلشي عجبني نقي. انا شفت نحوس beaucoup plus l'hygiène ماشي ال design et tout. المهم تكون la chambre spacieuse وتكون نقيه، هذا هو le plus important. حاجة اللي ما عجبتنيش، ماشي ما عجبتنيش، زعما j'aurais aimé تكون la chambre la vue تاعها على ال boulevard, mais la chambre ماشي على ال boulevard, la vue ماشي على البولفار. معليش، parce que la chambre كانت en promotion. باش نقول لكم، داروا promotion في la page تاعهم فيسبوك، l'hôtel Vendôme خادم، Vendôme خالد، ماشي خادم، Vendôme خالد، كانوا دايرين promotion في la page تاعهم pour les mariés pendant 10 jours. هذيك 10 jours حنا l'anniversaire تاع عرسنا. Alors c'est pour ça mon mari, c'est ما نقول, il a saisi l'occasion، قال puisque راهم دايرين promotion علاه لا. La chambre تاني en demi pension, c'est-à-dire فيها dîner, nuitée y compris le petit déj. هذه باينه. دوك نوريكم la vue. La vue غير les bâtiments، ياسمين normal، ياسمين c'est des bâtiments. ال boulevard شوية زعما كبير ومنا، mais ياسمين راكم عارفين que les bâtiments. Mais انا عجبتني la chambre et beaucoup plus عجبني l'accueil تاع ال personnel. حق حق يعرفوا يهضروا، ils parlent bien ومربين ويضحكوا, c'est-à-dire ils sont des gens souriants. Mais تروحي تهضري معاهم يضحكوا لك في وجهك، parce que انا رحت les hôtels ولا les restaurants تاني ما يهضرش معاك bien وما يضحكلكش في وجهك. Donc هذه خدمتهم، يليق يكونوا متبسمين مع ال client. هذه هي la vue les filles. عجبتني كيما قلت لكم ال personnel تاعهم، l'accueil تاعهم مليحه. هنا salle de bain, la douche italienne ماشي baignoire, mais تاني زعما انا عجبتني. تاني les prix، تاني واحد يقول la vérité، prix تبدل mais تكون chambre baignoire ماشي كيما chambre la douche italienne, les prix تبدلوا. حنا هذه من promotion, sûrement ملي تكون promotion عارف بلي من الاوتيل يدير promotion، ماشي لك suite promotion ولا يدير لك هكا chambre هكا ولا بال baignoire ولا باش يدير لك promotion ولا كاع يدير لك promotion ماشي داك le prix. المهم حنا درنا un tour في l'hôtel، بغينا نشوفو l'hôtel كي جاي من الداخل، c'est-à-dire شاف فيه شا عندهم et tout. جانا واحد تماك، c'est-à-dire من ال personnel تاعهم، جا هكا قالنا vous êtes des résidents؟ قلنا له oui. قالنا راكم ديروا un tour في l'hôtel؟ قلنا oui. قالنا الا بغيتو ندور معاكم نوري لكم شا عندنا ما عندناش. قلت له oui, ça fait plaisir. ورانا، فهمنا، دانا salle de conférence وراها لنا، دانا piscine، ورانا ال piscine، قالنا راها مبلعه parce que الكورونا et parce que تاني l'hiver, parce que جاي على برا. Mais قالنا plus tard غادي يديرو restaurant في la piscine, c'est-à-dire il a pris du temps, je pense ماشي خدمة تاعي هكا pour plaisir. جا قاعد يهضر معانا ويفهم فينا، ورانا les tableaux. عجبوني بزاف بزاف les tableaux تاع l'hôtel. قلت له هذا les tableaux هادو مين جبتوهم؟ قال لي جبنا un peintre هو خدمهم كاع. Les tableaux شابين, mais le nom تاع le peintre ما عرفتهش. و design تاني عجبني، قالنا design واحد un espagnol هو اللي دارهم design, c'est-à-dire كلشي جاي من l'Espagne. عجبني l'hôtel وعجبني vraiment vraiment l'accueil. L'accueil هو اللي عجبني اكثر. الناس تماك تخدم، خدامه. تخدم من نيتها، فرحانة بخدمتها، يمدوا لك هذاك c'est-à-dire le côté positif، تحسي باللي vraiment ils sont heureux، bien منين جيت عندهم. ماشي دراهم، تحس بهم بلي يحوسوا غير دراهم خدمه. Malheureusement هذه ما لقيناهاش كاع في les hôtels في l'Algérie، je parle de l'Algérie، même les restaurants، تحس بلي يحوس يمد لك ويا ووخر عليا. المهم تحس بلي انا مين نروح restaurant تعرف بلي هذاك restaurant راهي فرحان، راهي يمد لك ولا راه يحوس غير يحط لك ويروح. Même les hôtels، كاين اللي يهضر معاك هكا يقيسك la clé، la chambre، ما يحوس عليك، وكاين اللي يسقسيك est-ce que عجبك الحال، est-ce que خاصك حاجه. هذا c'est le plus important. انا هادي je pense c'est comme ça on gagne des clients. المهم انا en général عجبني l'hôtel. دوك غادي نروحو نتعشو ونوريكم واش تعشينا. هنا les filles دخلنا le restaurant، مليح، bien spacieux. الحاجة اللي عجبتني c'est les chaises دايرين forme de c'est-à-dire une tasse، عجبوني بزاف، شابين les chaises. كانوا دايرين côté réservé pour les youtubeuses، و ال restaurant يخرج تيراس. غادو ان شاء الله في ال petit déj غادي نوريكم la terrasse. عجبني، مليح، bien. تاني c'est-à-dire personnel كيما قلت لكم il est bien. دوك نوريكم، انا كنت vraiment c'est-à-dire كنت شبعانه، ما قديتش ناكل parce que تقهويت tard، تقهويت مع 5، c'était كنت مبلعه. Oui، alors كليت غير la salade، l'entrée و ال dessert، ما كليش plat de résistance. هذا هو ال dessert، كاين mousse au chocolat، كاين salade de fruits، وهذا c'est-à-dire l'entrée، les salades. ديت c'est-à-dire ديت un peu de tout انا و mon mari، وهذا ما كان. هو دا plat de résistance، انا ما ديتش، وهذا ما كان. وانا ديت dessert، هو دا salade de fruits، وانا ديت tarte citron verrine. هذا ما كان. نوري لكم هادو les salades de fruits، وهذا la mousse au chocolat، وهادو les verrines، tarte citron عجبتني بزاف. وهادو هما. نوري لكم انا شديت، ديت حاجة خفيفه، ما كثرتش، كنت قلت لكم كنت مبلعه، vraiment ما قديتش ناكل. وهذه l'assiette تاع mon mari، وهذا ما كان. وتعشينا ودرنا شوية تاني في la terrasse. Les filles، هنا هودنا، رانا في toujours le même restaurant، هودنا الصباح deuxième jour باش نتقهووا. كيما كتشوفوا c'est ال buffet تاع ال petit déj. انا صبحت جيعانه، vraiment جيعانه، alors عمرت، ديت assiette تاع fromage مع pâté de volaille. دوك نوريكم assiette اخرى تاع les fruits secs. زعما ديت parce que كنت جيعانه، صبحت جيعانه. وحاجه اللي عجبتني c'est serviettes كي حاطينهم، عجبوني، j'ai essayé باش ندير كيفهم. هما l'assiette تاع فرماج مع pâté de volaille، ديت confiture مع ال beurre وال jus. وهذه la serviette اللي عجبتني، هذه انا عاودتها وحدي، j'ai essayé نديرها كيما كيفهم mais ما خرجتش كيما تاعهم vraiment. وديت pain chocolat مع les éclairs باش نتقهوى بيهم. انا نشرب lait au chocolat، انا ما نشربش café au lait. المهم ومن بعد رحت la terrasse parce que قلت لكم غادي فيكم la terrasse. هذه هي la terrasse، mais ما كانوش جايين les chaises parce que كان vraiment البرد، je pense كانت 8 degrés هكا، vraiment برد برد، parce que رانا الصباح رانا مع 8 ونص 9 هكا، هودنا مع 8 ونص 9. المهم كان برد بزاف. وهذا ما كان. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. ديروا لي j'aime لا عجبتكم la vidéo، وقولوا في commentaire شي عجبكم شي ما عجبكمش. انا عجبتني la terrasse parce que طلع البولفار، عجبتني بزاف. وهذا ما كان. نقول لكم ما تنساوش تاني تتبعوني في la page تاعي انستغرام اللي هي ديجا دي زد، ديجا دي زد، دو ديجا دي زد. وهذا ما كان، bye bye، تهلاو في روحكم، تشاو.